اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم رح نلعب ساكورا. اليوم طبعا خلاص فيش اشي، هنموت. خلاص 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 طبعا. okay هلا هنروح نعمل، يا بدي اخلي العائلة كلها تكون زي عائلة الأميرة والأبو princess وأبو أبصر إيش. فالمهم انتي هيك تضلك. انت oh my gosh وجهك خلاص over، خلاص سويت oh my gosh. oh لا، okay okay. و وين بيكون ال prince؟ ال prince okay دقيقة. اها خلاص خلصنا خلصنا. استنى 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 نشوف. okay البنت نفس الشيء، يعني بدي يكون شعر البنت نفس البنت الصغيرة. ف oh my gosh ليش هيك سويت؟ okay هلا هنروح عند ال little girl. اوه هلا هلا هذا ممكن حلو، بس رح اخليكي خلاص تاخدي هاد crown. لا حبيبتي تاخدي اصغر واحد، المفروض اصلا انا اخذ اكبر واحد، هيك المنطق بحكي، بس يعني اكبر. ف okay وانا انت لا، انت ولا اشي للاسف. كيف اشيله؟ النجدة، سامحوني please. كيف اشيله؟ كيف اشيله؟ okay خلاص. okay طب طلع easy. كيف اشيله؟ رح نعمل هاد. okay home girl، little girl، home girl، كون ال girl وهنادي عليكم. hi كيفكم؟ okay بالغلط عملت له hug، oh my goodness. وانتي عم بحكي مع اختك. okay والولد okay wait. okay okay يا الله بالغلط بعمل hug ليش؟ ممكن تيجي معي؟ okay الحمد لله. هلا هنروح هون، هروح اجيب السيارة وهروح عند ابصر شو وين بكون القصر، بس لازم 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 شو اسمه هدول الأربعة. ما تحكي لي، ما تحكي لي please please please. أربعة صح؟ أول إشي الأم كالمنطق. Excuse me، الأم لازم تكون أول إشي فرجاء. okay مصرين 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 الابن يكون أول، ليش؟ ما بعرف. المفروض الأم مش الابن، الابن هيموت. okay خلص كرهتي في عدمات لأنه ما بسمع الكلام، لأنه بيمشي بنص الطريق ما سمع كلام إنه يمشي في محل منيح مش بنص الطريق، لأنه ممكن هي قصيرة وفي سيارة أو شاحنة قتلتها. هو نحن مش شاحنة بس. okay بدي أفهم، بديش أروح على القصر، بدي أروح على القصر التاني اللي أبصر وين بيكون، وين بيكون؟ عرفت عرفت عرفت. دقيقة دقيقة نروح هون. okay دقيقة بس. okay هاي بالغلط. Excuse me، excuse me، excuse me والله بالغلط. كملي مشي، كملي كملي مشي، اشربي شاي، اشربي قهوة، اي شي. هلا انا ممكن يكون هون، يمكن لا. yeah وممكن لا، احتمال كتير كبير لا، لانه هون هيودينا ابصر وين. او لا ممكن، لا ممكن صح. ممكن لا، ايوه ايوه انا صح، انا very very صح. okay لا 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 لا، بديش روح هون، ما بدي روح على القصر الثاني. وين بيكون؟ يمكن اظن هون. ايوه شوف، طبعا السيارة شكلها الله يرحمها. yep انا لازم اخفف سرعتي لانه اذا هاي السيارة انفجرت انا مش راح اعمل عائلة، لانه بنحتاج السيارة. okay wow. so كيفكم العائلة؟ ليش مصرين يعني افهم؟ يلا على الباب. ترى وصلنا. ولاني الملك والامير نفس الوقت يعني انا بتحكم هون. هاي انتو خدمة موتوا. okay little boy خليك تلعب هون. ايوه، و little girl حخليك تنامي. ايوه مش تاكلي، لا تنامي. وين بيكون النوم؟ ايوه sleep، حلي عنا. okay وانا هون مع زوجتي الكريهة اللي ما بتحكي شي. Wow وبس خلص سوينا لازم ناخد صورة بس هيك. يلا hello يلا. okay girl، little boy، و little girl. okay كيف اعمل؟ كلكم wait، كلكم wait. شكرا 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 على احترامكم، الحمد لله. okay المهم little boy، استني ال girl لازم okay little boy، و little girl. okay و boy. ترى فهيك خلصنا العائلة العجيبة وبس. yep كلكم wait صح؟ كلكم wait لانه هاي اخر كلمة تشوفوها صح، اخر كلمة، يعني هاي اخر مرة اشوفكم. اخر مرة اشوفكم بحياتي الابد. So surprise. Oh my gosh نسيت انه الام oh my gosh نسيت انه هدول ما بيموتوا. Okay موتوا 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 please، عن جد please موتوا. ليش؟ هاي أمنية حياتي، أشوف ال status تاعك، أشوف. Hungry والله جوعانة، موتي جوع. موتي. عن جد انك يعني موتوا عشان ابوكم، بس موتوا على ابوكم، موتوا. Okay انت خلاص نحكي عنك اشياء مقرفة، بعرف ايش بالضبط بحكي انا. Go away، ايوه look ugly، go away كمان. Give me some money. بتعرف عشان انا ابوك لازم تعطيني فلوس. فلوس شو؟ What شو؟ ما بعرف شو يعني فلوس، ما بتعرف شو يعني فلوس؟ شو what؟ فلوس. I support you. okay give me some money. شو اللي what؟ انت غبي. شوف كم عندك فلوس، ما شاء الله عندك 500، ما بدك تعطيني ليش؟ وانتي وانتي فقيرة. بس لا، حتى لو هالبنت كمان لازم تعطيني ولا بقتلك. ف hungry، موتي جوع. على فكرة ما شاء الله صارت 89. اخر شو كيف كانت اول شيء؟ المهم you have a good taste. okay انتي منيحة، انتي good. Give me. لا انا مش مجنونة، انا مش مجنون، انا بس بدي فلوس. okay يعني حتى لو عندي 5000 بحتاج فلوس. زوجتي ماتت. عن جد انك 5 دراهم شو بدي اسوي فيها؟ اجيب 5 شراب كراك يعني مثلا؟ اشوف انت بس بتعطيني 5 دراهم افلستي عطول؟ شو افلست عطول؟ انت كتير فقيرة. احسن هلا لازم نفلس اخوكي. طيب وبس، ونشوفكم في الفيديو الجاي. bye.